من البداية. اجانا الخبر انه الجيش العراقي وصل المناطق اللي امنها انه تخرج العوائل هاي كلها تجي هاي المنطقة. المنطقة وين عظيم؟ هي بالبعكاش. فتوجهنا جينا كليتنا احنا وعوائلنا واطفالنا، ما خلينا يعني ما ظل احد. وصلنا الى هاي المنطقة. من شفنا الاعلام العراقية قلنا الجيش العراقي، لان هم فوق على التلة بالبعكاش. بالبعكاش. عبرنا عليهم، من عبرنا وصلنا صرنا بنصهم، تبين انه هذا الحشد. بعد ما نقدر نرجع لان صرنا تحت سلاحهم هم. اقتادونا الناس الى منطقة او صفطونا كليا. بدأوا يتظاهرون انه هم عبالك المنتخب العراقي فايز. لو هم كانوا عندهم فد شيء احتفال، احتفلوا انه احنا صرنا تحت ايديهم. بعدين اقتادونا من هاي المنطقة الى منطقة الشهداء. اثناء مرورنا الصقلاويه، من منطقة البعكاش للشهداء مال الصقلاويه، الشهداء الثاني. اثناء المشي مالنا يعني مشونا على شكل طابور. معممين تلقونا. عرفنا انه الوضعية تغيرت من حال الى اسوء الحال. بعدين من عبرنا ننزل على الشارع التبليط كليتنا شفناها عداري بيها مهد دوري وبيها حنان فتلاوي قاعدين بتتفرج علينا شلون نزلنا وشلون طببونا للجميع. شنو حنان الفتلاوي؟ شنو حنان الفتلاوي؟ حنان الفتلاوي ومهد دوري قاعدات بسيارة عذاري واقفات على يعني عرفتهم؟ كل الدكتور اي هسه اقول له مو عراقي. اي يعني عرفتهم؟ وانا قاعد احكي يعني عرفتهم؟ ها؟ اي نعم عرفناهم معرفة شخصية، يعني احنا ندحق عليهم بعد منا للباب هذا بيننا وبينهم. يا منطقة على الشارع التبليط مال الصقلاويه. زين طببونا للجملونات، بدت رحمة الله علينا، ما خلوا شيء رديل ما حشوا علينا. زين كأنما احنا مسوين فد شيء. زين يعني احنا جرمنا ظلنا ببيوتنا؟ ما جرمنا. زين اخلاق الى ابعد الحدود، يعني اخلاق رذيله اللي حكت ويانا. بعدين نقلونا من الجملونات مال الشهداء ثانية المنطقة ما نندلها. هناك بذاك المكان يعني صحيح شفنا الشيء اللي ما حد كان يتوقعه. كتل بواري بكرك بشاكوش كبير بBR ما خلوا. مات احد قدامكم؟ اي نعم هواي ناس ماتوا من التعذيب هواي.